زينب تو باش تمشي للفطايري في Côté Jardin تسالوا على ال recette نتاع الفطيره. En tout cas الفطيره بنينه على الاخر، كملناها فيسع فيسع. هذاك علاش انا حبيت نسال على السر. انا واحدة من العباد اللي مغرومين بالفطاير على الاخر، الصباح فطيره احسن حاجه. خلينا نشوف السر تاع الشيف. est-ce que خلينا ندخلوا ولا déjà اسالك؟ يلا باقي باقي. عسلامة عسلامة، bonjour chef، لاباس؟ بربي اللي عملنا فطيره شكون؟ كل نعمل فطاير. ما هي شكون اللي عمل فطيره تاع اليوم؟ اللي عمل الفطيره تاع اليوم. تحية ليك، واللي يعمل فطيره نهار الأحد شكون هنا؟ هذا هو المسؤول تاع فطيره نهار الأحد. نجم نحكي معك شوية؟ الله يخليك. مساش ندخلوا؟ ميرسي. من تفضل. برافو زينب. تفضل تفضل. صباح الانوار. ادخل ادخل. صباح النور، اهلا وسهلا، بسم الله عليك. عسلامة. اهلا وسهلا. مرحبا بكم في كوزينتنا. اهلا وسهلا، بسم الله عليك. اهلا وسهلا، بسم الله عليك. هذا التسليم ال officiel نتاع في الكوجينه هكا، على خاطر اليدين ديما غاطه في الامور. ما هو ما يلزمنيش نسلم عليكم بيدينا خاطر احنا نمسوا في الماكلة مباشرة. عندك الحق. الماكلة مباشرة، ملا فطاير وملا الدنيا وملا ambiance في ال Côté Jardin. ملا حب، حب كله حب. كله حب، هذا هو انا حبيت نسال. ما الماكلة ما غير حب ما تجيش بنينه. انا هذا الكلام اللي تقوله امي، راه رد بالك. وخاك امك تقول في كلام الصح، هذا تحب شوف. وهي شكون، وهي علاش الام ديما تعمل ماكله بنينه؟ على خاطر تطيب لصغارها بحب. ربما الناس الاخرين الكل يطيبوا بواجب، الوحيدة اللي تطيب معناها بحب، الوحيدة عندها اللي يحبوا خدمتها، حب كبير برشا. كيفاش تطيب الفطيره بحب؟ طيبها بحب خاطر نحب العباد، نحب نمتعهم، نحب الانسان كي ياكل حاجة معناها يستمتع. الماكلة بالنسبة لي انا هي besoin، لكن هو c'est un plaisir اللي يتجدد، اكثر plaisir يتجدد. العبد عنده برشا برشا معناها plaisir، ال plaisir الوحيد اللي يتجدد ديما وفي النهار معناتها ما يحبس هي الماكلة. انا باش نحكي لك حاجة مهمة على الاخر، انا هكا ونحب نتاكد، خاطر انت تحب تفرح العباد، تحب تعمل ماكله بنينه، تحب تستقبلهم وتحب تفرحهم على الاخر، donc انت ما تعملش كان الفطيره كهو، en fait انت زاده المالك نتاع المحل هذا الكل. اما كمان تدخل تعمل فطاير. مش كمان، انا جبت فكرة الفطاير. انا كي كنت صغير عمري 12 سنة بحذا بابا يبدا قالق العشية تبدا مش موجودة، يقول قوم عمل لنا فطايرات. اي انا مغروم اللي انا صغير بالحكايات هذوما، كي نلعبوا في الحومه كنا كي نتلموا مثلا يجيوني يقولوا لي شكري عملنا كعبه فريكاسي، هكاكا بدات الحكاية هكاكا معناها غرام من الاول. تحب تفرح العباد الاخرين. يلا هات حمر. اجا شوف هذا الفطور قاعد يطيب. شوية ما هات، شوية ما هات، شوية ما فيسا فيسا. باش نحقوا الفطور. لا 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 لا، هذه يجي شوف، هذه اللحظة المهمة في المرقه الصفاقسيه. هذه توا وقت اللي من بعد ما نحطوا الزيت بتاعنا والبصل والكمون والفلفل، نعملوا نطفيوها بشوية ماء باش les ingrédients كلهم يتحلوا في الزيت ويعطيك النكهة البنينه. تو كان تجي تشم تشوف تشم معناها ريحه بنينه برشا. انا اليوم شنو نقول لك شيف، وانت شيف ما بديتش من الكوجينه. انا ما بديتش من الكوجينه، انت جيت من دنيا اخرى فرد مرة. منين جيت؟ الدنيا سقتني من الكوجينه. منين بديت؟ انا اول ما بديت في الغناء وفي الفن. كنت عندي شركة تاع كاسات في الوقت هذاك. عطيني شوية طماطم. عطينا اسم شركة الكاسات، ما عادش فما كاسات. ما عادش فما، كانت نوفيكا، احنا كانت عندنا نوفيكا كاسات. d'accord. ونجحت حتى الكاسات اللي خدمتها نجحت فيها برشا. très bien. وكيفاش مشيت من الكاسات للكوجين؟ كيفاش قررت؟ خلينا نمرقوا ساعة المرقة الصفاقسية بعد نحكي. مرقة صفاقسية قداش من لوش توا قاعدة تهدي ابنا؟ لا ما عاد اللوش مش مهمة، ما انت والطنجرة نتاعك. برافو عليك، إجابة باهية، إجابة تاع شفاء. مش قاعدة هي. هذه توا هذه زاد نستعملوا شوية برغل، تفرج خمل على اللوش وتفرج في ال qualité وفي البنة. معناها انت ديما في الكوجينة؟ ديما الصباح. ساعة نقص عليكم باش نحط كل حاجة في وقتها. شوية tomates fraîches malgré اللي هي غالية، ما نستعملوا كان ال qualité الباهية. وكيفاش خديت القرار باش انك تبدل خدمتك؟ ما خديتش، لقيت روحي ديما نمشي في الثنية اللي انا تجذب فيا وكهو. معناتها الغرام ربح على انا حتى وقت اللي كانت عندي كاسيت عملت des essais، كان عندي gargote في باب الجزيرة، عملنا اللبلابي وعملنا les sandwichs et tout ça. بعد شوي بشوي عملت، خدمت برشا، خدمت في حياتي برشا. انا ربيت، انا عملت ثانية، ربيت العجول، ومن العجول وليت نبيع في اللحم، عملت حوانت تاع مجزرة. على الاخر الشيف، انا باش نسال سؤال اخير. La passion. الاخير شنو يقول؟ لحظة لحظة لحظة. اي لحظة لحظة بربي، ما نحبش حياتي كل وقت اللي نبدا في الكوزينة، حتى كي تبدا عندي مشاكل ما عادش نجم نعيشها بالكل، تاع كل انسان لازم. اي جاوبني على سؤالي شيخ، انت كنت نجم تقعد في بيرو تجي الصباح تعمل طلة العشية كيما برشا ناس، علاش ما نجمش نوصل نعطي العباد اللي حاجة باش نعطيهم؟ اللي هو المحبة نتاعك؟ bien sûr ما نجمش. اذا كان تقعد في بيروك كيما توا، انا نرى اللي اكثر les restaurants ناجحين في العالم ماليهم هما اللي يطيبوا، فماش كلام، مش كيما ال fast food كيما ال restauration. ال fast food تنجم تعمل copier-coller وتعمل حتى 100، اما les restaurants باهيين ديما تلقى واحد بركة ولا يعيش معاه ويعيش به ويعيش فيه. Chef, merci pour le bonheur. Je vous en prie. Et merci pour والله كنت ماذا بيا كان عندي وقت اوسع ونحكي. نعم وقت ان شاء الله. يلا bon mot d'ordre c'est la passion. La passion اللي تهزك انك تعمل الحاجة اللي تحبها مهما ثنيا بعدك بيك ومشيت تعمل هكايا ترجع ديما الغرام نتاعك، donc مشي في ملو. Voilà, sinon juste une information، راهو الكوزينة نتاعو محلولة، donc كي تتعدى c'est transparent ترى كل شيء. Voilà, merci chef. Merci côté jardin.